سمعتوا انا؟ سمعتوا؟ اه ماشي. خاطينك. لو سمعت انا 9 ملايين والوحدة بخروفها. هيا ندورو نشوفوا السوق كي داير، كيف الحالة اليوم. 44 وهذا يقول لك 44. يا خوتي انا السوق هذا ما فهمته، لا راه قالي ولا راه طايح. هيا شوفوا قولوا لي، كل واحد يعطيني رايه. راه دوك ندورو نشوفون. هذا قال لك 75. وهذا تباعوا. او الخير كاين اليوم، وكاين المشتري وكاين البيع. وهنا قال لك 63. انا قلت 76 قال والله صارت. سامعني، هذا يقول لك 63. على باليش لا راه باين لكم في الفيديو مليح ولا لا. لا parce que رانا دخلنا سوق retard والسمش طالعه déjà، راهي ساعة در ساعة عندك اكرم. تاع الشجرة، الورقة اللي تفرك وتطيح، الشجرة حتى اللي تطيح، اي شجرة مريضه. 7:30. دواء تاع الفار، دواء تاع الكرجو، كملة تاع كملة تاع. هذاك الكباش قال لك 12:30. هذاك زيت الدخان، دواء كردان، دواء يغردين، دواء سلفان، دواء يزان، دواء تيزيد. روح شي روح، تفضل تفضل. اللي تصور فيه. ماشي تصور فيك، خطيك. لا لا، ما تصور، ما تصور. معليش. لا عندك رجلو في الكوزينة، دواء تاع الشجرة اللي عنده شجرة مريضه، هذاك زيت الدخان، كملة تاع المزاد. وهذا قال لك 94. هذا الشعب داير به هذا، خلينا. وهذا قال لك 28:30. سمعت انا 16 300، هذه 16 300، ها معها زوج. هيا اكرم. هذا راهم في 30، 15 15. الله يبارك ما شاء الله. وهذه 71. ولا نعم 700. وهذا 73. دواء تاع الكرجو، دواء تاع الفار، دواء تاع الشجرة اللي عنده شجرة مريضه، غبه، الناموس، قرلو، الفيلة، الطوبه، يلا. وهذا راه يقول 55. دواء تاع الفار، دواء تاع النمل. راه كاين اللي يسقسيني في التعليقات يقول كيفاش راك تعرف الاسوام تهدر طول. والناموس. يا خوتي راه كاين معايا صاحبي راه يمشي هكذا ويقول لي على الاسعار وانا هذا قدام 8 ملايين ونص. دواء تاع الشجرة.